أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام ما شاء الله. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام ما شاء الله، سبحان الله. وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله ما شاء الله. كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله، ما شاء الله. وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله ما شاء الله. لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الله، الذي خلق فسوى ما شاء الله. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله ما شاء الله، ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى صدق الله العظيم ما شاء الله، ما شاء الله.